Bon اختي جميله، هاي لك l'Algérie تاعكم ياك هكذا. ابا يبني في تروطوار ويبني شويه، يدي شوية من نص الطريق. يسماك شغل الفيلا تاعو ماشي كبيره، c'est pas assez grand. Alors bon، الله يرحمو. هايليك الزبالة تاع الجزائر، هايليك الزبالة تاع الجزائر، encore، encore، encore et encore et encore، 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 تاني تاني. هاليك les bâtiments اللي رايحين يطيحوا، هاليك الزبالة تاعكم. ما عندكمش même pas ministre تاع l'environnement اللي نقي. هاليك الزبالة ديالكم. ها bon، هذه من بعد نهضروا عليها. كملوا الزبالة تاعكم. هاليك les bâtiments طايحين، avenue ما نقدرش نقراها هذيك. هاوليك الفيران، الله يبارك. ها هاليك، كملي عليها خالتي. هاوليك poteau نص منا ونص منا وباني في. هاليك زبالة ثاني. OK، دوك نروحو وين نشوف حمد. لا، هذه البوسطه الكبيرة نقية غير وين يشوف حمد حنوني، ياك هكذا، واحد ما يكذبش على روحه. Bon، ما على باليش الا شفنا هادوما ولا لا. لا، بصح نعاود نوريهم لكم، نعاود نوريهم على كل حال. انتي شتي فيلا هكذا. OK، نزيدو poteau فيه parabole و في نص الطريق. Bon، هادي وين اختي؟ وين هادي؟ وين؟ ماشي عندكم في بلاد الدقليس؟ هاديك poteau في نص الطريق. مانيش غلطة في هذه يا بنت الناس. نقولك حاجة واحدة برك، لو كان جيتو مسلمين وجيتو تخافوا على صحتكم، لو كان نتوما تنقيو حومتكم. وكي تهضري لي على سلال، تقولي لي سلال وال gouvernement وكذا ومنا وهكذايا وما يشبه ذلك، انا نقول لك حاجة: سلال داب، ها سلال داب ما يعرفش même pas يهضر، يخلط الهضرة بالدين ويكفر. ربي داير علينا الجمال. un être humain normal يقول هذه الكلمة هذه؟ بومدين ماشي كان يهضر غير العربيه؟ ابراهيمي pourtant nous ancienne génération يهضر عربيه، كتب كتاب بالعربيه. بن بله الله يرحمه، بوتفليقه يا سيدي، ما نروحوش بعيد، بوتفليقه ويحيى. علاه انت واش راكي دايرة سلال؟ وقتها دخل يقرا يا اخي، كان يقرا في fin 70، دخل يقرا في l'école nationale d'administration. وشحال قرا؟ عامين ولا même pas 3 سنين. واش هادي قرايه هادي يا اخي؟ كان باش راح يدير médecin في قسنطينه، finalement عرفوه باللي داب حمار، خرجوه، دار première année وخرج، ومن بعد دار l'école nationale d'administration de حيدرا، دار politique، parce que هذاك واش يعرف، يعرف غير يكذب. اللي معاه، la promotion اللي معاه كاع يهضروا عربية فصحى. باش نزيد لك من البيت شاعر حنوني. هيا شية numéro 3، جميلة quelque chose.